ما بردت على قلبي الا ما مشيت لعماد وقلت له لي بابا خاطي وعمره ما مد يده على فلوس حد. لوين مشيت؟ شنو الحكاية باش تولي لي لبانه؟ هاي فك عليا وزيني من الخارجه. امي يا اخي انت خايفة علينا، احنا صغار ولا نرضع في صوابعنا؟ لا، عندي فيكم الثقه، اما هذا عماد بالذات ما عادش نحبكم تقابلوه، وخاصة انت يا هاجر. تعيش ما الساعة هو ولا. تعرف سي شباب، كان مش على خاطر حرية اختك ومعزتها عندي عمري ما خليك تدخل الشركة بتاتا. فاش قام هالكلام يا سي ناصر؟ سفيان محسوب كيف خوك، عمره ما يلوي العصا في يدك، وهذاك علاش انا جبته اليوم معايا. فيني بنتك؟ شبال تو مروحت؟ ها؟ سارة؟ مالا شكون عندك تزينة؟ لا، هي في عيد ميلاد واحدة ثابتة. عاملين لها تليفون قول لها تروح. مش عندهم تليفون، بيتها غادي. نعم؟ اعطيني l'adresse نمشي نروح بها انا. ولا راه مليك، خلي بنتي تتنفس شوية، ما نعرفش l'adresse نتاعها. باهي تو نكلمك. حاضر، سلام. تفضل سي كمال. انا مانيش مستعد باش نفرط في الرزق نتاعي لو كان نموت على خاطر، وانت تعرف اللي انا مظلوم، ولهذا تشوف لي حل باش نسترجع الشركة نتاعي. باهي سي كمال، انا نجمع لك الملف، ملف كامل، لكن المسائل القانونية المحامي هو اللي يتولى بها. ايه المهم تقف معايا. طبعا انا نعتبرها قضيتي مش قضيتك انت وحدك، ثم انا عندي ثقة في المحامي، معروف بكفاءته العالية وبتدقيقه، وانا واثق اني باش نلقاو حل معاه. ماذا بيه في اقرب وقت عايز سليتي. يا سي كمال انا خليت كل الخدمة اللي عندي وهذه لهي بيك. تسمح لي نجي نعمل تليفون؟ تفضل. بارك الله فيك. سي محمود، شفهم؟ تخسر كل شيء. من جرايرك يا نعيمة، من جرايرك، كله منك. نهار كله ودي هات الفلوس هات الفلوس هات الفلوس، اوروبا والصيغة ومن عشرة، وانا نمد وندلل ونشري ونشري ونجبد في البنك بغير احسن. حتى ليه تبلعت كمان ما في بلوش. كيف ضمت لزيت مش نعمل على النصر، وكما لقيتوش هو راني توا في الحبس. حبس؟ فهمت علاش انا وافقت يا نعيمه؟ فهمت؟ فهمت توا؟ تفضل، اش بيك القح؟ انا لازم نحطمك مش نكحلك برك. شو كيفاش؟ صغير بابا، انت مازلت صغير واخ ومتخلق ومتثقف، ها؟ يخرج عليك تحطم عائلة كاملة. روح. عجبك اللي عملته؟ كل بلاصة تمشي لها تفسدها. يروح. سايب. يروح قلت لك. يروح. سايب. يروح. ما عادش. عليه شو عملنا لكم؟ عيشتونا في الوهم، في وهم كبير بالفخفخه الفارغة، حتى الناس ما عادش تقرب لنا، ضيعنا قرايتنا نهار كل واحنا نبمبيو على العباد بفلوس مسروقه، فلوس حرام. هذا الشيء اللي يقتل ويدمر. انا ما عادش عندي وجه نقابل به العباد، نتصور اللي يخزروا الكل في بالهم بحالتنا. سكت فمك ما تقولش هكا. ليه يامي؟ احنا سمعنا كل شيء وفهمنا اللي صار الكل، اما خسارته مسكين سي كمال، شوهوا سمعته وضيعوا له مستقبله ورجعوه هو السارق وقت اللي هو الضحية. انا ما لقيت حتى حد يفهمني، حتى بناتي ولا يسمعوا فيها في الكلام. ليه يا بابا؟ العين عمرها ما تعلى على الحاجب، اما اللي صار جرحنا برشا، يخجز خايلونا، ما عندناش مشاعر نحسوا بيهم، تحبونا نسمعوا ونفرحوا. الحق ما يهرب منه حتى حد، واللي صار بالنسبة لنا حاجة ما هيش مقبولة بالكل. سي فخري، سي فخري، عسلامة. سلامة. أنا وحيد صاحب مراد، مراد اللي تقريت فيه، حكى لك على وضعيته. اي ذكرت. حبيت نعرف حقيقة إمكانياته في القراية. ماهوش مقصر بالكل، وظهر فيه مصر على النجاح. هذاك علاش أنا جيتك، لأنه مراد في حاجة لسند روحي ومعنوي، وما ثماش خير من أستاذه باش يوجهه. مراد حكى لي عليك واكتشفت أنه معجب بيك برشا. هذا شيء يسر. حصيله وما زيدش نعطلك، وبارك الله فيك خذيت بخاطري. هذا واجبي. يا كمال يا وليدي يهديك، برا زيد اسال مرة اخرى على اخوك، حس في قلبي ماهوش مرتاح. عيش وليدي. يعني سالتهم خلوني نستناهم، اخي باش نقعد ماشي جاي عليهم ما عندهم ما يعملوا. طمنكش على الاقل سي المنشي. قال ان شاء الله لاباس. الله يهديه فيصل، قلت له قداش من مرة ما عادش تدخل في حكايات ما تهمكش، شيء ما حدش يسمع لك. ليه؟ الله غالب وليدي، ما هو غادو حالك، ما نجمش يصبر، هو كان مش يعمل اكثر من هكا لو كان مش انا وسيهم نصبر فيه. منى برا عزيزتي، داركم راهم متحيرين عليك، عيش بنتي. ليه يا خالتي باي؟ انا مع فيصل ما نفهم شيء، لازمني نقعد هوني نتهنى عليه، وزيد هاو بابا هون ما يسالش. زين ايامك يا ليلى، قوي ساعتك. شوف ربي جيت انت معاه ولا راهو صار فيه ما صار. استنى. لدينا سي المنجي باش نعلموك بوضعية فيصل. فيصل شبيه لاباس؟ لا لاباس، بعد ما قمنا بالفحوصات الكاملة لقينا أنه لابد باش نعملوا له عملية جراحية على القلب. اي والمطلوب مني شنو؟ المطلوب منك تمشي تعلم عائلته باش ياخذوا احتياطاته، المسألة في غاية من الدقة والأهمية. العملية لازمها تتم في أقرب وقت. حورية عايشك عيلة الكمال. الله يبارك سي المنجي. شنو لاباس؟ لا لا لاباس لاباس. سي المنجي حاجته عندك. ما تخافش. يا ربي سمعنا علم الخير، يا ربي مع ولادي. فلوسي الكل على ذمة خويا، حبنا نزور فرنسا نعملوا العملية خاتي. ها؟ شنو كمان؟ لو كان ظرف مش ظرف بنادم يضحك عليك. شنو الحكاية هذه؟ تتصورنا مازلنا لهنا؟ الطب اللي في فرنسا تبارك الله عندنا كيفهم هوني، واللي يعملوه غاديك طبتنا قادرين عليه وبنفس المستوى، والمساحة مجهزة للعمليات هذه والغيرة. شبيك؟ صحيح سي كمال، هالنوع من العمليات سبق لنا عملناهم هنا ونجحوا. اللي تروا انتم صالح عملوه، المهم العملية تنجح وخوي يخرج لاباس. منجي ماذا بيا تجي معايا لأمي تطمنها في حالة على خويا. أكيد يا كمال أكيد. أمي بيا أمك أنت وأمي أنا زادة، ولكن قبل ما نطمنها هي أنت نحبك تطمن لاباس، تأكد ما تخافش. هكا ولا دكتور؟ بالطبيعة. إن شاء الله ربي ينجحنا. أي خالتي بيا، فيصل لاباس والحمد لله. بابا فيصل لاباس؟ لا لاباس، انت مازلت هنا صحتك ما قصرتش. ما تخافش خالتي بيا، فيصل لاباس عليه. شنو هي؟ هكا خالتي بيا؟ يصير مرتي براس الاولاد، قال لي فيصل ولدي شنو اللي عنده قد وراسك لاباس عليه. انت تحب فيصل يرتاح ولا لا؟ بالطبيعة ولا لا؟ اوف يا خالتي بيا. ما باش نحتفظوا بيه عندنا ايامات للمعالجه. علاش باش يقعد هون؟ الطب يحبوا هكا وهما يعرفوا شو يصلح بيه يا سي هاني. انا هالكلام ما يدخلش المخي بالكل. ولدي ندري شنو اللي عنده وانتم مخبين عليه. قولوا لي شعملتوا لولدي؟ شعملتوا له؟ ينال عليك يا ولدي، ينال عليك يا فوزي. امي شنو الكلام اللي تدخل فيه؟ ها؟ سمعتوش قال لك؟ نهيرين ويخرج لاباس، علاش خايف؟ نجمش نشوفوا يا سي المنجي. نجم يا خالتي باهي، اما تو لا، على خاطر رقدوه الطب بالدويات باش يرتاح شوية. يا تو 4 ساعات وهو يعمل في العملية. تنجمش تسكت شوية؟ اصبر، كل شيء عندكم ساهل. يا رب سمعنا علم الخير يا سيدي، يا رب فرج على وليدي يا رب. دكتور فيصل لاباس، كان صعوبات من الاول، في الاخر ربي وفقنا ونجحنا. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. يا وليدي يجعلك وانت قبل تربح كما طمنتني الله يطمن قلبك. بارك الله فيكم. نجموا نشوفوه؟ لا توا لا، خليوه، مازال البرج مأثر فيه ويلزموا شرح. الحمد لله. هاي مبروك خالتي باية. يعيش بنتي مبروك يزيد سعدك. الحمد لله الحمد لله. لا نسيب خاطر مش عارف الراجل اللي نعيش معاه هنا عيشة مرارة جحيم بالنار. انا ساكتة وعاقلة ومش حابة اعمل مشكل ولا اعمل كلام. لا تعرف تتع والله بالمجد ماما ساعات تسخفني مسكينة. لا يا سارة عايش بنتي، هذه امور كبار وانتي مش لازم تحكي على ابوك هكا. شوفي ما فيها باس لو كان حاولتي تفهميه، ممكن ياسر لو ما قدمش الطلاق. والله يعيشك يا مريم، فهمني انت، انا وانت مش كيف كيف. انا فرحت برشا وقت اللي هو قال على طلاق، خاطر هذا حل واحد باش انا نعيش بالكدا، باش ريض اعصابي. وكنت على طول عايشه معاه في مخ ترشيقه. شيء غريب لو واحد منكم حاول يفهم الاخر. ما نظنش مريم، وهو كان برشا مزروب على طلاق، كيف عنده لازم واحدة تستنى، لكن هو مش عارفه سوفي. سوفي حضرة شيء كبير اللي هو هذا مش باهي. إذا طلقتوا مو كل واحد باش يبعد على الآخر. عسلامة تا، عسلامة مع عسلامة سارة. علاش خلطت عليا؟ ما هو لاباس؟ سألت عليك قالوا لي هوني. اش ثم؟ لاباس؟ أنا كاد نشوف منام مش كدبادو. بالمجد على خاطر فيصل عمل عملية على قلبه. فيصل خوتي كمال؟ فيصل عمية؟ من وقتاش سارة فيصل عمية؟ اسمعوا المهم توا يلزمنا نمشيو لخالتي بيا ونطمنوا على حوال فيصل. هيا ما بالطبيعة راني جاية معاك. استنى استنى حتى انا باش نمشي معاكم زاده. هيا ماما ماشية؟ والله انا مش فاهمة حاجة. انتوا على خاطر عملية عاملين كل هذه الخماذة؟ سامحني بتاع عملية على القلب ما هيش سهلة، وزيد ما فيها باس الواحد يقف مع اهله وناسه. انتوا حبوا اقفوا، انا احب اقعد.